اجيت من الشغل جوعان وما لقيت بس باجله، والعائلة الكريمة نايمة، واكيد هاي نعمه الله ما نتبطى عليها، وهسه نجي نحميها. خليت شوية خبز على قدي عمو شنو ما يبقى هواية وينذب حرامات. وهسه نجيب الطاوه نحمي بيها بصل. ويجيني واحد يقول لي الزواج، ليش الزواج؟ خليني معتمد على نفسي ومرتاح. الزواج بعد له 5 سنوات ان شاء الله. ايش بيها الباجله؟ صار لي نص ساعة نخليها بعد لحد ما حمت. صدق كذا اسمع الطقطقه. وكانت تحمى الباجله بعد معاناة. وهسه نجيب الماعون وننقعه بمي الباجله، وهسه نمطها بشوية باجله، وهسه راح ندير الدهن والبصل على الباجله. ها شنو هذا؟ جابك هنا يا معود؟ وهسه كمان عندنا الطبق. تخيلوا هذا الماعون اخذ من عندي وقت نص ساعة اشتغل بيه. يابا صوتكم، قاعد نصور. وهسه نقول بسم الله وناكل. والله طيبة، عاشت ايدي. يابا نقول لكم تم السحق بنجاح، الحمد لله. هاي الشاحنة مالتي جابها هنا. وهسه نختمها باللبن المدخن بالطاسة القديمة مال اهلنا. شوفوا شلون ثخين وبارد. تخيل هذا الفيديو تشوفه الساعة ب2 الظهر وبالصيف. والحلو بالموضوع الوطنية موجودة والسبلت full. هسه اجى وقت النوم، تصبحون على خير.